ردوا بالكم الناس الكل من الحاجة اللي باش نوريها لكم تو. شنو كملتوا كلكم؟ عملتوا تصاور كيما حبيتوا ب Gemini؟ اي فسختوش على الاقل تصاور من عنده باش ما يهزهمش بلايص اخرين؟ لا، اوكي، تبعني نوريك وين مخبيهم Gemini تصاورك الكل ودنيتك الكل، واكيد لازمك تفسخهم باش ما كم عارفين. اوكي، تبعني نوريك. قبل هذا abonner كان ماكش، اعمل لي نقرتين على الشاشه، ضغط على ال flèche هذا، اعمل اعاده النشر باش ما تضيعش الفيديو. باهي، كان مش في بالك اللي كل ما تحل Gemini وتطلع لك فارغة هكا يعني كل شيء تفسخ، راك غلط. اوكي، تبعني نوريك وين مخبي الشيء. اوكي، تمشي جوجل وتحط في ال recherche Gemini، تنزل على اول واحدة هنا تطلع لك Gemini. اوكي، هو automatiquement باش يكابتي Gmail بتاعك، donc باش يتحل ال compte بتاعك تمشي تكليكي هنا هكا ثلاثة شلوط هذوما. اوكي، باش يطلع لك اي حاجة لوجت عليها واي حاجة عملتها انت. تو شنو تعمل؟ من هنا مثلا نفرض، شوف كل شيء يطلع لك. الله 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 الله، كل شيء مخبي هنا، كل شيء، كل شيء اللي عملته كل مخبي هنا. هذوما تنجم تفسخ بالوحدة بالوحده، اما انا تو نحب نوريك هذه تعمل supprimer بالوحده، اما انا نحب نوريك كيفاش تفسخهم الكل. اوكي، تنزل هنا تكليكي لوطا هيك paramètres et تنزل عليه، فما هنا activité تنزل عليها. اوكي، لهنا باش تهبط شوية تنزل على هذه supprimer باش تحط toute la période. اوكي، تنزل عليها وهنا باش تطلع لك موجود الدنيا الكل. هكا عندك هنا supprimer. ردوا بالكم شباب تحصلوا ويعقبها عليكم الذكاء الاصطناعي. هيا ما تبغضش اصحابك اللي عملوا التصاور كيما ذوم وخلاهم هما زاد يحميوا روحهم. partage الفيديو للناس الكل.